يا مرحبا بكم في فيديو جديد. اولا كنبغي نشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم وعلى الرياكسيون اللي كانت على الفيديوهات اللي قبل. شكرا بزاف. اليوم في هذا الفيديو غادي نصنعوا واحد موس ماشي عادي، موس كريستاليك. ما عرفتش واش شي واحد عاد تصاوبه من قبل. الا فايتكم شفتوا شي فيديو بحال هكذا من قبل عملوها لي في كومونتير. فينيل قطعناه، شدوها مشنا بحال هكذا. هذا هو الموس ديالنا. فوالا دابا يبقى لنا غير نقطعو مع الكونتور. يلا نمشيو. بالنسبه للتقطيعه الاولى غادي نستعملوا واحد لوتي عامل بحال هكذا. دونك هذا غادي يسهل ليا الموريه باش انها باش ما نقطعش بالسيكيتا ولا نتعذب بيدي. دونك هذا غادي نجربوه. سو فوالا باقي خصو شويه يدفينا ضروري. فينيسيون ضروري. يلا نمشيو للفينيسيون. دونك دابا نبدلو هادي ونجيبو وحده رقيقه عليها شويه.
دونك في هذه المرحله غادي نعاودو جناب باش ان الموس يكون ماضي شويه من القنوته. دونك في هذه المرحله غادي نعملو بوليساج الموس باش انه يعطي بغيون اكثر. من بعد ما زيد حكيتها شويه دابا نرجعو نكملو على بوليساج. It was at this moment that he knew. He fucked up. فوالا هاد هي الريزولتا خرجت بحال هكدا. صراحه عجبتني
جد سهله. الا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، والا كنتي اول مره كتشوف الفيديوهات ديالي سبسكرايب كل نهار يوصلك الجديد، وما تفعل واحد الجرس صغير حتى. وشكرا بزاف وبسلامه.